السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعدت إليكم من جديد بمناسبة جديدة وهي المولد النبوي الشريف، واغتنمنا الفرصة وطهرنا أسيد حفيد أسيد، طهرناه، وهذه أجواء ليلة المولد درنا له الحنة. يا أب أسيد دار العشاء باش يديروا لولده الحنة، دار لنا عشاء شباب الله يبارك، كلشي جاهزين. وهنايا أسيد من لبسو قش تاع الطهارة وبغا يديروا له الحنة. شوفوا هنايا راهم يديروا له في الحنة، الله يبارك ما شاء الله، ان شاء الله يا ربي يطول في عمره ونشوفوه في اعلى المراتب ونشوفوه في النجاحات ان شاء الله. أسيد وعاكف اللي راهم تابعيني يعرفوا باللي حفيدي عاكف، واليوم حفيدي الثاني ربي يخليه لنا ان شاء الله يا ربي أسيد. هذا هو أسيد، راهم يضحك مساكين، راهم يديروا في الحنة وماش عارفين. هادو الصغار هادو ولاد عمته هادو تانيك. ان شاء الله يا ربي ولد عمته تانيك طهروه راسيم، نقول له الف مبروك، وان شاء الله يا ربي يخليه لباه وامه، وتانيك أسيد يخليه لنا ان شاء الله يا ربي. حبيبي أسيد وعاكف، واش نقول لكم، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم هاد الفرحة اللي راني عايشتها، ونبغي نشارككم دائما افراحي ومناسباتي. وسمحوا لي اني نطول عليكم، مانيش نحط الفيديوهات، راني عندي تيك توك، تبغوا نعطيكم تيك توك حبيبه 881، اللي بغى يدخل في التيك توك راه فيها كل شيء. وراني كما نقولوا نحاول نحط في اليوتيوب ونحط في التيك توك، وان شاء الله يا ربي نحط لكم الرابط تاعي تاع التيك توك. والى اللقاء.